سنانك مزيرين عليك. هاد الاحساس ما تيجيش غير هكذاك. معكم الدكتوره خوله بن مبارك. فاش تفيق الصباح تتلقى هاد لابارتي تضرك، سنانك مزيرين عليك وبارفوا حتى راسك تيضرك. هاد لو بروبليم تيتسمى لو بروكسيزم اولا صرير الاسنان، اللي تيكون السبب ديالو ستريس اولا القلق، وتتلقى راسك مزير السنان ديالك واخا وقت النعاس. بالنسبه للناس اللي ما تيقدوش يديروا لي غوتيير اللي خاصين بالبروكسيزم، كاين حل افضل اسرع وانسب لهم. الحل هو البوتوكس اللي تنقدروا انجكتيوه في هاد لي موسكل هادو اللي عندنا اللي مسؤولين على هاد الصرير ديال الاسنان اولا البروكسيزم، وهكذا تترخف لينا هاد العضله وتتنقص لينا من شده الالم. والباسيون في هاد الحاله تيحس بان سولاجمون وما تيبقاش مزير على سنيناته. وهكذا عرفنا مشكل كبير اخر اللي تتحل مع البوتوكس من غير الاستيتيك.